قامت عناصر مجهولة خلال الأسبوع الماضي بالتعدي على شبكة الكوابل الضوئية المغذية لفرع اتصالات القنيطرة للمرة الثالثة على التوالي بغرض السرقة والبحث عن كابلات نحاسية، علما أن هذه الكابلات لا يوجد فيها كابلات نحاسية، هي كوابل ضوئية، والأمر الذي أدى إلى قطع الاتصالات وخدمات الاتصالات عن محافظة القنيطرة. تقوم ورشات فرع ريف اتصالات دمشق بالتعاون مع فرع اتصالات القنيطرة بإجراء الصيانة اللازمة وتوصيل الكابل وإعادة الاتصالات. تعاون مع اخواننا وزملائنا بفرع اتصالات القنيطرة، صار ثلاث مرات عم نقوم بصيانة الكابل، وفي سرقة لكابل سيرياتيل أيضا عند جسر الطبيبية نفس المبدأ، وقطعوا 3 مرات نفس العملية بهدف سرقة نحاسي. هم عم يتوقعوا أنه في نحاسي، لكن الكابل الفايبر هو كابل ضوئي لا يحتوي أي شيء نحاسي، ولا بهدف السرقة والتخريب فقط لا غير. العصابات اللي يبدو أنها بتعرف مكان أو شيء عندها معلومات عن وجود الكابل نحاسي قديم أو شيء، حتى بيتعرضوا إخواننا أو زملائنا تعرضوا من مبارحيات كمان لقطع كابلات نحاسي في منطقة الكوم.